السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم، شرفتوني طبعا في القناة. معكم هاني فتحي. المواضيع اللي معانا النهاردة، أول موضوع واحدة اسمها سولاف مجدي. سولاف مجدي دي صحفية تم القبض عليها في 2019 في نوفمبر 2019. إيه الست دي؟ عبارة عن إيه؟ الست دي كانت هي مراسلة لبعض الصحف اللي هي ضد مصر، كانت بتنزل الشوارع المصرية ضد السيسي. يعني كانت بتقعد تتكلم عن الاقتصاد بتاعنا بطريقه مش كويسه، وكانت تقعد تتكلم عن الجيش بتاعنا بطريقه مش كويسه، وبالبلدي كده بتهيج الشعب على الحكومه وعلى الرئيس السيسي. تمام، تم اعتقالها في زي ما اتفقنا في نوفمبر 2019 هي وزوجها. طيب في ايه دلوقتي؟ منظمه العفو الدوليه بتقول لك لازم يتم سراح الصحفيه دي بشكل فوري. طيب اشمعنى؟ او ليه؟ او ايه اللي يهمكم مع انها مصريه على فكره؟ تمام، هي مش تبع الاخوان، ولكن المشكله قنوات الاخوان اللي هي زي مكملين وزي الشرق وزي الجزيره، وطبعا ما ادراك ما الحظيره، يعني ليه اهتمامكم بالصحفيه دي قوي؟ يعني هي مش تبع الاخوان زي ما انتم بتقولوا، وعلشان هي مراسله صحفيه لمواقع ضد البلد، عشان كده انتم مهتمين بيها. ومحمد ناصر ده وعبد الله الشريف بيقعدوا يتكلموا عنها، ويتكلموا خاصه بقى عن ابنها. كل شويه طلع له اسنان، كل شويه انت فين يا ماما، طلع له ايد، طلع له رجل. وما ينفعش نظام السيسي كده، وما ينفعش اللي هو عامله مع سولاف دي. تمام، تقول ايه؟ ان هو بيتم تعذيبها دلوقتي في السجون المصريه وبيتم الاعتداء عليها. طيب هو السؤال دلوقتي، لو انت بتقولي كده، مش المفروض ان في اثار للضرب دي؟ صح الكلام؟ يعني لو هما بيتم الاعتداء عليكي وبيضربوا فيكي زي ما انت بتقولي، يبقى في اثار للضرب ده. يمكن الاعلام ما بيتكلمش عنها، ولكن في الكونجرس الامريكي بيتكلموا عنها، ومنظمه حموم الانسان بيتكلموا عنها. فمش عارف ليه السلافه دي بالنسبه لهم مهمه جدا، وخاصه للاخوان، عشان ما حدش يقول لي لا هي مش تبع الاخوان. ما هي مش تبع الاخوان. اجيب لكم من الاخر يا جماعه. الست دي كانت بتنزل الشارع مقابل مادي، يعني كانت بتدفع للناس اللي بتستضيفهم من الشعب فلوس علشان يغلطوا في الحكومة المصرية وفي الرئيس السيسي. كان أهم حاجة عندهم إن هم يوقعوا البلد دي. فكان في تصريحات من الشعب المصري اللي هو بيدفع له فلوس في البرامج بتاعتها في الشارع، وكانت بتذاعها بره على المواقع الاجنبيه، فبيظهروا ان مصر بالبلدي كده واقعه، فكانوا بيتكلموا في كل حاجه. فبالتالي اتعرضت البرامج بتاعتها دي واتعرفت، وبالصور اللي كان جوزها بيصورها، والاثنين تم اعتقالهم. ايه اللي زعل في كده؟ يبقى اذا الناس دي ضد البلد، عشان كده الاخوان زعلانين عليها، اللي هي قناه مكملين وقناه الشرق والجزيره، واللي ماسك الدعايه هي قناه الخنزيره. فانا عايز افهمهم ان ده امن البلد، ما يهمش بقى مصريه ولا مش مصريه، اهم حاجه ان هي بتغلط في البلد هي وجوزها. ومش عارف هو ازاي مصري ولما يمسك الكاميرا بتاعته كده ويقعد يصور ناس بتقول كلام غلط مش صح مقابل الفلوس. خلي بالكم من النقطه دي. يعني اجي لواحد كده اروح مديله فلوس واقول له اشتم في البلد، واقعد اصوره كده وهو بيشتم في البلد، وهي تبقى مبسوطه قوي. الحاجه اللي تضايقك ان الجنسيه مصريه، وياخدوا الحاجات دي كلها ويودوها للمواقع الاجنبيه عشان يفضحونا. في اكتر من كده وساخه ايه تاني؟ برضو حاجه غريبه جدا في السجون المصريه، باعتين خطاب لجو بايدن. انا مش عارف يعني الناس اللي هم موجودين جوه السجون، عشان تعرف ان في كل مكان في فساد على فكره. فبعتين خطاب لجو بايدن بيقولوا له ايه؟ ان في تعذيب رهيب موجود في عهد السيسي، وان بيتم الاعتداء علينا، وانت ظهرنا. يعني جو بايدن ده بالنسبه للمعتقلين اللي موجودين ظهرنا. فبيطالبوا جو بايدن ان هو يتدخل في الموضوع ده لاخراجهم من السجون. تخيل. فانا مش عارف خطاب زي ده ازاي يطلع من السجون المصريه ويبقى موجود على كل المواقع على فكره. وعلشان بس نبقى مع بعضينا، هي في حرب موجوده على مصر، يبقى اذا زي ما انا قلت لكم قبل كده هي حرب داخليه وحرب خارجيه. يعني من هنا من عندنا ومن بره. لما ناس زي دي كاتبه خطاب زي ده، طيب الخطاب ده خرج من السجن ازاي يا جماعه؟ ما هو برضه لازم نفهم. يعني لازم نفهم الخطاب ده لما اتكتب انتشر ازاي على المواقع دي؟ ما بالراحه كده، واحده واحده. فانا عايز اقول لمنظمه العفو الدوليه ومنظمه حقوق الانسان، احنا عندنا قضاء عادل. والله الست دي هي وزوجها غلطوا في البلد، فخلاص ياخدوا جزائهم. زي برضو الناس اللي موجودين في السجون اللي هم عايزين جو بايدن يطلعهم. انا مش عارف ازاي يعني. مش الناس دي كانوا سبب ان البلد دي كانت هتولع؟ صح كلام؟ والمشاكل اللي حصلت في البلد ايام الاخوان المسلمين ما كان بسبب الناس اللي موجودين في السجون. فبالتالي ما ينفعش ان هم يخرجوا. فما تقوليش بقى حموم الانسان وحقوق الانسان والكونجرس الامريكي.
اللي القضاء المصري شايفه صح هو اللي بيعمله. طبعا وثائق قطر يا جماعه مش مع مصر بس، العالم كله. يعني في عنوان في الجارديان: استراليا بتطالب بنتائج التحقيق اللي كان في مطار الدوحه. فاكرين انتوا المسخره اللي حصلت في مطار الدوحه؟ الطياره اللي كانت متجهه لسيدني وكان عليها نساء استراليات، ايه اللي حصل؟ نزلوهم، فتم معامله النساء الاستراليات معامله سيئه جدا، ان هم تم خلع الملابس الداخليه بتاعتهم بناء على انهم لقوا طفل رضيع موجود في الحمام بتاع المطار. نعرفش هم ساكتين عن الموضوع ده ليه. شكله كده زي ما انا قلت لكم قبل كده ابن موزه باين ولا ايه، عشان كده ساكتين عليه ما حدش بيتكلم. فاستراليا بتطالب دلوقتي، بتقول لهم ايه النتائج؟ يعني هل انتوا وصلتوا لايه؟ يعني هل في دلوقتي تحقيق في الموضوع ده ولا انتوا ساكتين؟ فانا عايز اقول لاستراليا قطر وسخه مع العالم كله، مش معاكي انت بس. فبالتالي الموضوع ده بالنسبه لقطر فضيحه، فهم هيسقطوا عليه، مش هيتكلموا فيه تاني، ومفيش تحقيقات فيه ولا هيحصل اي حاجه. علشان بس نعرف ان قطر مش مع مصر بس، بالعكس دي مع العالم كله. وبقول لك اهو ان قطر ملهاش كلمه. واكبر دليل يا جماعه زي ما انا قلت لكم قبل كده ان هي عملت معانا قمه العلا وعملت المصالحه دي اللي هم بيقولوا عليها، ولغايه دلوقتي كأن شيء لم يكن. بقول لكم في الاخر السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.